الان حطونا في فخ. الجزائر لازم تقبل بالواسمو نتاع ترامب، لازم تقبل. واش تقبل الجزائر؟ لازم تقبل انها تعترف بالسياده نتاع الصحراء الغربية على المروك. يعني وصلنا في الحقيقة للمسقي مع امريكا، وصلنا معهم للمسقي. ولما نقول امريكا معناتها وصلنا للمسقي مع الكيان، لانه لما يتكلم جاراد كوشنر ويقول هذا الكلام وهو تعرفوا شكون هو، يعني صهيوني الى ابعد الحدود، ما هوش يقول هكذاك برد بارد هكذاك، حاقد على الجزائر. لازم تقبلوا الصحراء الغربية صحراء مغربيه، حب من حب وكره من كره، هكذا راه يقول، والا ندمروكم. ما كفاش، شوف، ما كفاش انه تبون وشنقريحه واللي معاه، خاصة شنقريحه، لانه قرار هذا ياخذ شنقريحه، انهم باش يمتصوا الغضب نتاع الامريكيين من قبل هذه في اوت، قرروا انهم يعطيوا استثمار الغاز الصخري للشركتين الامريكيتين، deux géants، اكسون وشوفرون. هذو عطاو لهم باش يستغلوا الغاز الصخري في الجزائر. والغاز الصخري هذا يعني راكم تعرفوا ولا سمعتوا انه الاستغلال نتاعو راح يدمر البيئة 100%. ما نهضرش يعني في التفصيل، ولكن الشيء اللي يهمنا احنا انه تلوث الطبقة المائية اللي عندنا في الصحراء راح يكون كارثة على الزراعة الصحراويه، راح يكون كارثة باتم معنى الكلمه. لما انت تلوث ملايير المتر المكعب نتاع الماء الصالح للشرب.